الزواج، يرويها عنه عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وارضاه. وكان عبد الله بن مسعود يقول: كان يعلمنا خطبة الزواج كما يعلمنا القرآن، أي أنه كان يكررها عليهم حتى يحفظوها كشأن القرآن الكريم. وكان يحب أن يجعل هذا في الأماكن الشريفة كهذا الملحق بمسجد الرحمن الرحيم. وكان صلى الله عليه وسلم يعقد العقد بين الطرفين، ثم يدعو للعروسين ويؤخر الفرح بهما حتى ينتهي من تمام الدعاء، وتأسيا بما كان يفعل سيدنا صلى الله عليه وسلم نفعل مثل ما كان يفعل، عسى أن تنال بركته في الدنيا وشفاعته في الآخرة. فقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. فنبدأ بخطبة الزواج، ثم بالعقد بين الطرفين، ثم بالدعاء للعروسين، ونؤخر الفرح بهما حتى ننتهي من تمام الدعاء. كان صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده رسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم يعقد العقد بين الطرفين. لو زوجتك ابنتي البكر الرشيدة الخالية من الموانع الشرعية بولايتك وهي حاضرة في مجلس العقد الآنسة آلاء مصطفى يسري السيد على المهر المسمى بيننا بشهادة الحاضرين على كتاب الله وسنة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم والله على ذلك شهيد. قبلت فتزوجت منك ابنتك البكر الرشيدة الخالية من الموانع الشرعية بولايتك عليها وهي حاضرة في مجلس العقد الآنسة آلاء مصطفى يسري السيد على المهر المسمى بيننا بشهادة الحاضرين على كتاب الله وسنة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم والله على ذلك وكيل. قل له زوجتك ابنتي آلاء قل قبلت فتزوجتها منك اللهم بارك فيهما وبارك عليهما واجمع بينهما. ثم لو كنت شرط النهارده
علينا حتى ننتهي من تمام الدعاء. يبقى ليه بقى تقول الكاوتش بالزغرة؟ ادعوا معايا. اللهم بارك فيهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير، وارزقهما الذرية الصالحة، وارزقهما رزقا واسعا وعلما نافعا وقلبا خاشعا وعينا من خشيتك دامعة ونفسا قانعة وشفاء من كل داء. هدئ بالهما واصلح حالهما وقهما شر انفسهما وشر الناس، ومكن لهما في الارض واعنهما على اقامه الصلاه وايتاء الزكاه والامر بالمعروف والنهي عن المنكر، واجعله خير زوج لها واجعلها خير زوجة له. اللهم اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، انك انت الاعز الاكرم. كن لنا ولا تكن علينا، وارحم حينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا، واتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنه مع الابرار، واعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واجعل القران الكريم ربيع قلوبنا وجلاء همنا وحزننا ونور أبصارنا وصدورنا، واجعله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا. علمنا منه ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، واحشرنا تحت لواء نبيك يوم القيامة، واسقنا من يده الشريفة شربة ماء لا نظمأ بعدها أبدا، ثم أدخلنا الجنة من غير حساب ولا سابقة عقاب ولا عتاب. أم مسيئنا لمحسننا واغفر لنا جملة واحدة. اللهم بارك فيهما وبارك عليهما وبارك لهما واجمع بينهما في خير، وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم مبارك. دلوقتي مش عروسه معايا هنا، عروسه قاعد. نرجع شويه فيديونا. يلا بص هنا يا فندم كلنا.